بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، آج اتوار کے دن کسی بھی وقت یہ دعائیں پڑھو، رزق، حاجت، بیماری، ہر قسم کی پریشانی ختم ہو جائے گی. دوستو، اگر آپ اللہ کی رضا کے طلبگار ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے اور آپ کی جولیا رزق سے بر جائے، آپ کے مشکلات حل ہو جائے، تو آپ نے ان دعاؤں کو آج اتوار کے دن ایک مرتبہ پڑھے، خود بھی پڑھے اور دوسروں کو بھی اس کے بارے بتائے. انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت سے اللہ پاک آپ کی حاجتوں کو پورا فرمائے گا، نیک اعمال کی توفیق نصیب ہوگی، اللہ کی رضا حاصل ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ زندگی میں سکون اور خوشحالی بھی آئے گی. تو آئیے دوستو دعائے سماعت فرمائیے جو آپ نے آج اتوار کے دن پڑھنی ہے. اگر ممکن ہو تو یہ دعائیں میرے ساتھ ایک مرتبہ پڑھیں. يا حي يا قيوم برحمتك أستعيذ، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. يا عزيز يا جبار يا متكبر، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني، سبحان الغني العظيم. يا مسبب الأسباب، سبحان الحي الذي لا يموت، رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى، سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار الغيوب، وأتوب إليه. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنب إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد
الحمدُ وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم دل مارك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخل مدخلا صدقا وأخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنب إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما ركن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.